عيني رشا، تسمعيني؟ نعم عمو، موجودة. okay خاله، راح تتزوج وتقول لي عمو. زين، اسمع الصيغة جيدا حتى تجاوبين عليها وهنا شهود. يا رشا رعد، هل تقبلين بنور محمد زوجا لك على سنة الله ورسوله؟ فإذا كنت موافقة فقولي نعم. ايش فيها؟ لا انا ما بيها شيء، عادي. عادي عمو عادي، يعني البنات ما يقولن نعم من اول مرة لين يستحانوا من هالسوالف. طبيعية، ما حاضر عقد؟ لا. زين، رشا تسمعيني؟ نعم اسمعك. زين، يا رشا رعد، هل تقبلين بنور محمد زوجا لك على سنة الله ورسوله؟ فإذا وافقت فقولي نعم. شكو؟ لا لا عادي عادي، لا يظل بالك، عادي لا تقلق. ماكو بعض النسوان الا 3 مرات يلا. مو تقول لك عيب قدام الزلمة جاوب قبل نعم ما يصير، يعني هم شوية ثقل، فمو بس انا اقول لك انه بالثالثة يقولن هاي ما بيها مجال، قد مجرب بالثالثة يقولن ما بيها مجال. وجهه نظر فضها شيخنا. مو قلت لك ضايج راح يطلع يدخن طبعا هسه ادري بيه. عين رشا تسمعيني؟ نعم اسمعك. ايش حالاتها التغطية عندها كلش full. ايه. يا رشا رعد، هل تقبلين بنور محمد زوجا لك على سنة الله ورسوله؟ فإذا كنت موافقة فقولي نعم. قالت نعم، يمكن قال. ما سمعت. لا قال. شيخنا شو صار؟ أنا 3 مرات شو خوفتني. لا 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 عادي عادي، هي أنا سامع إنه يصير عيني رشا اكو واحد يمك، إذا يمك هذني عيني النسوان اللي يم رشا الله يخليكم لا تقولون مو شنو هن يقرن براسها. يقول لها لا بعد ثقلي عليه، هاي يصير هواي طبعا، ذني عيني النسوان واخرا شوية من رشا الله يخليكم، خلاص ثقلت، هاي ثقلت علينا خلاص، بعد 3 مرات بعد ماكو وقت خلاص يلا اطمن، انا هاي تجربتي وخبرتي هسه راح تقول نعم. ما يلا ان شاء الله. عيني رشا تسمعيني؟ نعم اسمعك. ايش حالات الصوت؟ الله الله. يا رشا رعد. نعم. شنو يا اخي يمك انت جاي يقول هي. العفو. يا رشا رعد، هل تقبلين بنور محمد زوجا لك؟ فإذا كنت موافقة فقولي نعم. أقول لك خاف ذني راحن ما موجودات، عيني رشا موجودة؟ موجودة موجودة. إي لا عاد ايش بيك؟ مو قلنا هاي بعد شنو جاي يصير بالضبط؟ رشا بسرعات راح اطلق امك ترى فضينا. لا لا عمي لا تطلق، خلاص نصبر وياها، بس ما ادري انا هاي اول مرة تصير لي 4 مرات. يلا عيني يلا. انت متاكد هاي نفس المتفق وياها على الزواج؟ اي اي شيخنا اي. اي هو. خلاص خلاص هاي لا تفضح البنية هسه خلاص. عيني رشا تسمعيني؟ نعم اسمعك. تشبيهك. اي ليش هاي؟ يا عيني رشا سمعيني، ها خلاص هاي الموافقة. يا رشا رعد، هل تقبلين بنور محمد زوجا لك؟ فإذا كنت موافقة فقولي نعم.